لان الماركت كونديشن اللي موجود على الذهب ده هيكون مسؤول عن ان هو يلكود المحفظه بتاعتك ويوديك على المارجن كول على طول، لان الماركت كونديشن ده. عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 15 2 2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب، الناسداك، الدي اكس واي. مش محتاج اقول لك ان انا مش بديك اي توصيه بالبيع، مش بديك اي توصيه بالشراء. كل اللي انا بعمله هنا ان انا افهمك حركه الفريم الكبير للفريم الصغير، وبناء على ده تقدر تستخدم التحليل في حاله توفر عندك دخول بالموديل انتري بتاعك. في البدايه على الدي اكس واي، لو تفتكر في الاسبوع السابق قلت لك ان الجاب اللي موجوده هنا هيكون ليها تاثير على حركه السعر، والتاثير هيكون سلبي او هيكون بارش على الدي اكس واي. طيب ليه؟ لان السعر بيستهدف القاع اللي موجود هنا، بلس ان السعر بيتعامل مع بريميوم اري عشان يبتدي يستهدف ديسكاونت ليكويديتي اللي هو القاع اللي موجود هنا. وزي ما انت شايف السعر افتتح يوم الاثنين ونزل بالشكل العنيف اللي انت شايفه ده وصولا للجاب اللي موجوده هنا. الجاب اللي موجوده هنا قلت لك الجاب دي مهمه من حيث ان وانس ان السعر يغلق تحتيها هيستعملها في اليوم اللي بعده عشان السعر يستهدف القاع اللي موجود هنا. ولكن زي ما انت شايف كان عندي لارج رينج داي، ومن بعديها اتلاقينا الاربع ايام خلال نطاق الاسبوع كانوا ماشيين في حركه كونسوليديشن داخل الجاب الايجابيه. طبعا الجاب دي ايجابيه لان السعر لسه ما اغلقش تحتيها، وبالتالي الانفرجن اللي انا حاططها هنا ده معناه ان السعر لو هيستعملها عشان يوصل للقاع اللي موجود هنا لازم يغلق تحتيها ريتريسمنت، ينزل للقاع اللي موجود هنا. وبالتالي طول ما انا عندي نظره بيرش للدي اكس واي باستهداف القاع اللي موجود هنا، اذا كل العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي والى اخره من العملات، كل العملات دي تحيزها هيكون بولش او تحيز ايجابي. وبكده ابقى انتهيت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك على الفريم اليومي لو تفتكر قلت لك الجاب اللي موجوده هنا هيكون ليها تاثير قوي جدا على حركه السعر، من حيث ان السعر لو اغلق فوقيها هيستعملها كانفرجن فير فاليو جاب ويصعد للاعلى يستهدف القمه اللي موجوده هنا، الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، الاول تايم هاي اللي موجود هنا. ولكن نظرا لان الناسداك ماشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، فالسعر دايما بيميل ان هو يعادل كل بي دي اري السعر بيكونه. وبالتالي انا عندي هنا تشينج ان ستيت اوف ديليفري، السعر اتريد لي يوم الخميس يوم الجمعه، وزي ما انت شايف السعر بيديني اغلاقات ايجابيه. طيب ليه السعر بيديني اغلاقات ايجابيه؟ لان السعر اوريدي بيقفل فوق ال 50% من الاوردر بلوك اللي موجود هنا. خليني اوريك. لاحظ ان كل الاغلاقات اللي موجوده عندي فوق البوينت 5 او فوق مستوى ال 50%، وبالتالي ده يديني انديكيشن على ان الماركت مايل ان هو يمشي في حركه بولش ولا بيرش. اكيد ده يديني انديكيشن ان الماركت هيمشي في حركه بولش، حركه ايجابيه. طيب ايه اللي يخليني اعمل شيفت للتحيز ده واقدر اقول ان السعر ينزل ياخد القاع اللي موجود هنا، وبالتالي اغير فكرتي ان السعر هيبتدي يصعد للاعلى؟ بكل بساطه على فريم الساعه بالشكل اللي انت شايفه ده انا عندي فير فاليو جاب ايجابيه زي ما انت شايف. خليني اعمل لك زوم. لو تاخد بالك السعر حاليا بيتم تداوله داخل نطاق الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. خليني اعمل لك ستاند بالشكل اللي انت شايفه ده. لو لقيت السعر اغلق تحت الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا على فريم الساعه، بكل بساطه السعر هينزل ياخد القاع اللي موجود هنا وهيستعمل الجاب اللي باللون الاورنج دي كانفرجن فير فاليو جاب. لو رجعت على الديلي هو ده القاع اللي هيستهدفه السعر في حالة ان السعر اغلق تحت الجاب الايجابية اللي موجودة على فريم الساعة. وبالتالي هل السعر اغلق اغلاق سلبي تحت الجاب اللي موجودة هنا على فريم الساعة؟ لا. وبالتالي انا كل اللي ببص عليه هي النظرات الايجابية على الناسداك استهدافا للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. خليني احدده لك. ده الباي سايد اللي السعر هيتوجه له في حالة ان السعر استكمل الاتجاه الايجابي، ومن بعديها الباي سايد ده. لكن لو السعر اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا على فريم الساعه، سهل جدا ان السعر ياخد القاع اللي موجود هنا والقاع اللي موجود هنا. وبالتالي انا حاليا في رينج ما بين القمه اللي موجوده هنا للقاع اللي موجود هنا. لو السعر كمل في الايجابيه ده اول قمه هيستهدفها السعر، لو السعر كمل في السلبيه ده اول قاع هيستهدفه السعر، ومن بعديها القاع اللي موجود هنا. اتوقع الامور سهله على الناسداك ما فيهاش اي تعقيد، وبالتالي انا كده انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب.
طيب الذهب على الفريم اليومي زي ما انت شايف الماركت ماشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، حاليا السعر في منتصف الرينج. فين الرينج ده؟ هو من القمه اللي موجوده هنا للقاع اللي موجود هنا. لو تاخد بالك السعر بيعمل هانجنج او السعر بيروح ويجي عند ال 50%، وبالتالي انا عند 50% في النطاق ما بين القمه اللي موجوده هنا للقاع اللي موجود هنا. طيب عشان اسهل الامور على نفسي هنزل على فريم الاربع ساعات. زي ما انت شايف انا عندي جاب هنا انفرجن بالشكل اللي انت شايفه ده. السعر صعد للاعلى، خد القمه اللي موجوده هنا، لكن هل السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا؟ لا. وبالتالي لو تفتكر انا ليا اسبوعين بقول لك الايجابيه على الذهب هتبان عندي من اغلاق السعر فوق الجاب اللي موجوده هنا. الجاب اللي موجوده هنا لا تعني لي اي شيء، هي فقط جاب بستخدمها كسلم لحركه السعر، وبالتالي اغلاق السعر فوقيها من عدمه ده ما يخلينيش اخد قرار سواء بالشراء سواء بالبيع. ليه؟ لأن الجاب دي مش وظيفتها إن أنا أدخل منها، وبالتالي لو تاخد بالك السعر يغلق فوقيها يغلق تحتيها، يغلق فوقيها يغلق تحتيها، يغلق فوقيها، وهكذا. فبالتالي الجاب دي الوظيفة بتاعتها هي القياس أو إن أنا بعمل ميجرنج لحركة السعر. الجاب دي بالنسبة لي هي الموست امبورتنت وان في الحركة اللي انت شايفها دي كلها بالكامل. وبالتالي اي اغلاق فوق الجاب اللي موجوده هنا بالشكل الايجابي هيوديني للقمه اللي موجوده هنا، وهيوديني لقمه ال 5600. ما دون ذلك انا ما عنديش اي تريد اقدر اخدها على الذهب في الحاله او في الماركت كونديشن اللي انت شايفه ده، لان الماركت كونديشن اللي موجود على الذهب ده هيكون مسؤول عن ان هو يلكود المحفظه بتاعتك ويوديك على المارجن كول على طول، لان الماركت كونديشن ده عباره عن هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. وبالتالي في الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران الماركت مش بيوفر لي اي اكسبانشن، مش بيوفر لي اي الونجيشن، وبالتالي الشموع بتبقى ماشيه في الشكل المكسر اللي انت شايفه ده. كل شمعه بتعمل شير لرنج الشمعه اللي قبلها، كل رينج بيعمل شير للرينج اللي قبله، وبالتالي لازم تكون حريص جدا جدا لو انت بتتداول على الذهب، لان مش دي الاوقات اللي احنا بناخد فيها تريد على الذهب بليفرج كبيره. وبكده انا بقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.